شو على وجه صاحبي كي داير، شو على وجه كي داير صاحبي، وراسو قد الوطن. عرفتي راسو تحط فوقو دولة ما طيحش، اولا فتحتي لي راسو غتلقى فيه جوج مخاخ قسما بالرب الدراري. عرفتي كزار وما مقبولش صاحبي، مكروه. ولا بغيتي تسكن فهمتي، كانت عندك فوبيا من الكلاب سير سكن حداه، فهمتي، راه ما كيخليهمش في الدرب قسما بالله، ويذبح الجيفه ويحلف باليمين، كلشي كيديرو غدار راس طار. وهاد النهار والله ما نكذب لكم الدراري، لقيتو سامر واحد الكلبة باغي يشدو ويدير المحل كزرة، فهمتي. ونقول نوض قاعد، نوض قاعد داك مضوب الراس، الله ينوض على امك الخاطر. عرفتي لا درتي معاه شي حساب زعما ولا فهمت، ما غيدوي معاك، ما غيكلمك، ما غيتضارب معاك، ما حتى حاجة، غيجر لك الشحيمه، غيجيبك يخدمك معاه في المحل ديال تكزارت، هارف عليه ماشي تا ديالو، ما كيخلص لك لا والو، فهمتي. غيجيبك يخدمك معاه في المحل وغيقول لك هات شوف، شد معايا واحد الرجل ديال شي نعجة ما كيذبح هو الشارفه والميتة، فهمتي. وغادي يقرب لك ليدك وغيهيش لك، غيحيد لك يدك بديك القسامة، فهمتي، وغيقيد لك accident de travail. غدار راس طارو، ما فيش الثقة، فيش الثقة صح. اما راه مشى تضربك بشي دماغو قسما بالرب سيباتي يسولفك عذرين، والله سيباتي يسولفك بالله. ورجل صاحبي، رجل كبير، رجل 70 يا صاحبي، وباقي داير فكرك الضحكة صاحبي، لا ولاد لا وتاد لا حماد لا محمد، ما صاحبي ما تفهمتيش ليا انا، فهمتي. الدراري طاقي ولا صيطوا لي هاد الفيديو هذا، بو حميد كزار راس الكوكب.